سري. اسمك سري؟ ايه. حلو والله. والله تسلمي يا رب. شرفنا يعني. وانا بالعكس. إيه، اجوا وأنا لعندك ولا لا؟ جيش ايه اجوا ايه ولا لا؟ اجوا والله كلهم. ولك كفو عليك، كفو بدي كفو. 100 بذمتكم، 100 100 ها بالامارات، وانت وين؟ وانا بالامارات. لا والله طيب اصبر اصبر، ايه ليك رح ابعث لك جولي، رح ابعث لك جولي. Okay بعثت لك جولي. اقبليها دقيقة شوي بس روح اقبل الطرف الثاني. هي انت. لك ايه ايه استني ها، اجيت ليكيني، رح ارجع، رح ارجع لهنيك، استني. Okay انا هنيك عندي الناس، انا اكثر من هون. إيه، Okay يلا روح. ايه يا آية. والله والله ليك نحن الحماصنة ما في منا بالعالم. إيه بعرف، اصلا ما في مننا ابدا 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 ابدا. نحن يعني هضامة طلعت من عنا. ايه بعرف. بتعرفي شو بدي اعمل؟ شغلي دقيقة، بدي احط صورتي هنيك، خليك شوي بس دقيقة. يلا روح روح. لبت لبت. ها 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 لبت لبت. هلا هيك صارت شو هاد؟ صح؟ هلا لانه ايه حطيت صورتي هنيك على AI، حلو ولا ما حلو؟ ايه ايه حلو، بس طيب هون okay تحت شباب مبين يلا. بس انفك ايه دقيقة دقيقة ارفع لك ايوه الكاميرا دقيقة هيك. Okay ايه هيك okay. ولك okay الو. شباب نكبس ونشير لو سمحتوا، كلياتكم كلياتنا نكبس ونشير. آية حلو ولا ما حلو؟ ايه ايه حلو حلو هيك تمام. حلو يا شباب نكبس ونشير. اجى لعندك جيشي ولا لسه؟ ايه ايه جو. تعال كفو بدي كفو اجرب والله. احرك راسي يسار يمين، شوف بيمشي الحال ولا لا. شوفي ها، 1 2 3. ايه مشي الحال. بس كأنه بطيء صح؟ لا تمام هيك منيح. والله okay حلو منيح. شباب نكبس ونشير لو سمحتوا كلياتكم. يعني عجبك انت آية ولا لا؟ ايه ايه تمام هيك ممتاز ظابط حلو. فينك يا AI، فينك تحكي معاها؟ لا اتكلم مع نساء. لن تتكلم مع النساء، لماذا؟ حرام. حرام؟ لماذا حرام؟ لأن هيك ما بحب احكي مع بنات انا. طلع الزلمه ما بيحب يحكي مع البنات. طارق لك كفو. شو هذا؟ هي اخوك التوم؟ لك هذا ذكاء اصطناعي ملكة بيسان، والله كفو. لا والله. شو لا بسم الله والله؟ الرحمن الرحيم. لا تآذونا ولو نآذيكم. بسم شو الله. لا شو تأذونا؟ صار لي؟ روكانو لك كفو ورداتك والله كفو. عجبك المقلب يا آية؟